ويا مساء الخير. اليوم بسوي الحريرة المغربية. طبعا ممكن المغاربة اللي يتابعوني، طبعا أصدقائي من أيام زيارة المغرب، يقولوا لي لا هذه طريقة فيها كذا ولا كذا. معلش اصبروا علينا وتحملونا، وأكيد ما راح نضبطها مثل المغاربة. طبعا هذا الكيس عندي أكياس أنا ماخذتها للشاي، أحط فيها البهارات الصحيحة مثل ما أنتم شايفين. هذا هو الكيس وراح أربطه. طبعا هذه المكونات اللي هي الحمص المسلوق والعدس الأسود اللي يسمونه أبو جبة، وطماطم مطحون وبصل وثوم وشبت وكزبرة كرافس ما عندي، وصلصة طبعا، بالإضافة للحم وشعيرية آخر شيء هي، والحمص أحطها. والآن أسويها قدامكم بالخطوات المبدئية، لكن اللي بعدين شعيرية والتقديم وده عاد هذه نسوها. حطيت الزيت سخن شوية، راح انزل عليه البصل. طبعا في ناس يحبون البصل الاحمر، انا والله ما احبه صراحه، فعشان كذا انا ما اطبخ فيه. بعد ما يتحمر البصل او يتغير لونه اضيف الثوم، بعدها اضيف اللحم. انا طبعا باللحم الحاشي. الان البصل تغير لونه، راح احط الثوم. شوفون اللون كيف. راح احط الثوم. بسم الله. يدوب يتقلب شوية الثوم يعطي نكهة. راح نحط اللحم، ومثل ما قلت لكم لحم حاشي. بسم الله. اللحم نقطعه كبير شوية عشان هو مع الطبخ يصغر. بعد ما يتسبك مع بعض راح اضيف اللي هو معجون الطماط والطماطم المطحون والباقي الاشياء. الحين راح احط البهارات الصحيحة والعادية، وبعدين راح اضيف اللي هو الطماطم المطحون، وراح احط اللي هو صلصة الطماط. بعدين احركهم كلهم مع بعض. راح اتركها تتسبك مع بعض، راح اغطيها واخليها تتسبك مع بعض. بعدين اضيف المويه الحاره، ولما يستوي اللحم نص استوى اضيف العدس، واذا استوى بعدين باقي شويه اضيف الحمص المسلوق والشعيريه والشبت والكزبره والاشياء هذه. حطي عدس. بس ايه كله نزل. نحطه نخليه يستوي كذا نص ساعة، بعدين نحط باقي المكونات. الحين خلاص يعني تقريبا ان شاء الله يعني ضبطت. الحين نحط الشعيرية، ونحط الحمص المسلوق، ونحط اللي هو الكزبرة والشبت. هذا الشبت وهذه الكزبرة، ونحركها. آخر شيء نحط عليها ملعقة نشا نذوبها في موية، يعني قبل التقديم بربع ساعة كذا أو سلامتكم. إن شاء الله إنها تكون ضبطت، ونكون يعني تقريبا سوينا حريرة أو شبيه للحرير. خلاص هذه هي. الحين أحط النشا. بسم الله. شوية مو كثير، نص ملعقة. شوفون ما شاء الله